السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، جمعة مبروكة علينا وعلى الجميع كامل. الله يدير لكم الخير في هذا النهار السعيد، الله يدير لي فيها الخير، والحمد لله. تحياتي للجميع، تحياتي كاع اللي مرضي والديه، والله يدير لكم الخير والله يسهل عليكم. واللي مدابز مع والديه يتصالح معاهم، واللي مناقش مع شي خوه يتصالح معاه. فالدنيا حنا راه غير مسخرين، كذب عليك كذاب. الدنيا دي بحال شي امتحان كدوز منه، هذا ما كاين الحباب. وتحية للناس اللي كتجيبها بالحلال لوالديها ولوليداتها، وتحية للناس اللي ما كتبقاش ناعسه وتنوض تبقى تعيط على والديها باش يدبروا عليها. تحياتي لهاد الناس هادو هما، الله يعفو عليكم من هاد القضية هادي، الله يكون معكم، الله يدير لكم الخير والله يسهل على الجميع. وكاع اللي كيتفاعل مع هاد الفيديوهات ديالي الله يسهل عليه في هاد النهار الجمعة. كاع اللي كيدير like واللي كيدير commentaire واللي كي partager، الله يسهل عليك في هاد النهار ديال الجمعة، والله يدير لك الخير والله يسهل عليك. تفاعلوا شي شوية مع خوكم محمد البازار مول العصاره. الله يدير الخير والله يسهل على الجميع في هذا النهار السعيد وفي هذا النهار الجمعة. تحياتي لجميع المغاربة فيما كانوا، تحية لكاع الناس الناس ديال فاس، تحياتي لكم وتحية المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن في هذا النهار ديال الجمعة. تحياتي.